السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من السعال الحاد أو الكحة القوية اللي ما قدروش يتخلصوا منها. كنعرفوا هذا الوقت بزاف ديال الناس كيعانيوا من هذا المشكل هذا، لأن الجو ماشي هو هذاك، وهذا المشكل كنعانيو منه بزاف. فلهذا بغيت نقترح عليكم هذه الوصفه هذه اللي مجربه 100% ومجربه عندنا في المنزل، هي اللي كنستعملو حاليا والحمد لله لقينا عليها واحد الراحه وبغيت نشاركها معكم. قبل ما نبدا الوصفه كنقول لكم اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كنشكر الناس الجدد اللي التحقوا بالقناه، كنتمنى ان القناه ديالنا تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم دائما على التشجيعات ديالكم. اليوم ان شاء الله هاد الوصفه هذه كيف ما قلت لكم ديال السعال الحاد او الكحه القويه. بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل، خصوصا ديك الكحه اللي كتجرح لينا الصدر ديالنا، ما كتخليناش خصوصا بالليل، يعني كتشد الكحه كتشدنا بالليل ما كتخليناش نعسو. فهاد الوصفه هذه رائعه جدا، هاد الوصفه مضمونه ان شاء الله باذن الله غادي تخدم معكم. هاد الوصفه هذه كيف ما قلت لكم مجربه في العائله ديالنا، مجربه في الدار ديالنا، دائما كنستعملوها والحمد لله كنلقاو عليها الراحه ديالنا. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا واحد جوج ديال المكونات اللي بساط ولكن عندهم واحد القوه في العلاج ديال الكحه. كيف ما بغات تكون قويه، كيف ما بغات تكون القوه ديال الكحه غادي ان شاء الله تخلصوا منها بهاد الوصفه هذه اللي سهله جدا. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا المكون الاول اللي هو التمر، اللي هو باين في الوصفه، اللي هو التمر. يعني التمر كنعرفوا يعني اي واحد غادي يقدر ياكله، يعني المذاق ديالو زوين. ولكن المكون الثاني اللي غادي نستعملو في هذه الوصفه هذه اللي هو الثوم. هنا كيف ما كتشوفوا حنا معمرين بالثوم، كنعمروا التمره بالثوم، فكنستعملوا بهذه الطريقه هذا. كناخذوا التمر كنحلوه، كنغسلوه اولا وكنمسحوه، كنحلوه من الوسط وكنعمروه بواحد الفص ديال الثوم يكون كبير، يكون ماشي صغير، يكون كبير شويه. هاد الوصفه هذه كنستعملوا جوج ديال التمرات. علاش جوج ديال التمرات؟ لان كناخذوا وحده في الصباح على الريق قبل ما نفطروا، ناخذوا وحده في الصباح على الريق، من بعد ناخذوا وحده في الليل قبل النوم، يعني تكون اخر حاجه غناكلوها هي التمر والثوم. يعني في الليل قبل ما نعسو ناخذوا واحد درس واحد التمره معمره بدرس ديال الثوم. يعني في المذاق ديال الثوم ما كيبقاش يبان مع التمر، لان التمر كيحل لي داك المذاق. فباش يعني كاين ناس بزاف ما كيقدروش يتناولوا الثوم بوحدو، فلهذا اقترحت عليكم مع التمر. حتى حنا في الدار بزاف ما كيقدروش ياكلوه، ولكن هذه الوصفه كنستعملوها حنا مع التمر. كتعطي نتيجه زوينه بزاف، كتعطينا واحد النتيجه اللي اللي يعني مضمونه 100%. يعني من بعد واحد 3 ايام كتحسوا ان الكحه بدات كتخف، بدات يعني كتخف يعني بشويه بشويه. يعني من بعد 3 ايام غادي تشوفوا النتيجه ان شاء الله. النتيجه الاولى يعني كتشوفوا ان الكحه بدات كتخف، ومن بعد اسبوع غادي تخلصوا من الكحه نهائيا باذن الله. يعني كنتمنى الشفاء العاجل لكل واحد مريض يعني باي مرض. كنتمنى لجميع المسلمين الشفاء، وكنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه، لان الوصفه جد سهله ولكن القوه ديالها لا مثيل لها. كنتمنى انكم تجربوها وتشاركوها كذلك مع الناس اللي عزاز عليكم، لان احنا في واحد الجو اللي شويه صعيب. بزاف ديال الناس كيعانيو من هذا المشكل ديال الكحه، وبزاف ديال الناس التجؤوا للاطباء، ولكن الكحه يعني حدهم كيوقفوا الدواء كترجع لهم. وحنا منهم كذلك، يعني فكنتمنى انكم تدخلوا هذه الوصفه هذه في اليوم ديالكم باش انكم تخلصوا من هذاك السموم كلها اللي كتكون عندنا في الصدر، وكذلك اللي كتكون عندنا في الذات. يعني جميع السموم كنتخلصوا منهم اللي في الذات ديالنا، والبرد كذلك. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كنتمنى انكم اليوم يعني تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا، لان بزاف ديال
بالنسبه للبنات كذلك اللي كيسولوني على بعض الوصفات، كنقول لكم دائما غادي نكون معكم ان شاء الله، وغادي نلبي الطلبات ديالكم، وغادي يكونوا الوصفات كاع اللي طلبتوا مني ان شاء الله باذن الله. دائما كنحاول انني نجيب وصفات اللي يكونوا مفيده 100% ويكونوا مجربه، ويعني تكون وصفات اللي غير خطيره على الناس. يعني دائما الحمد لله كنبغي نشارك وصفات اللي مجرباها واللي كنعرفها نبحث عليها مزيان وعاد كنقدر نشاركها معكم. شكرا لكم دائما كيف ما قلت لكم على التشجيعات ديالكم. ان شاء الله الفيديوهات الجايه غادي تكون على طلب ديال بزاف ديال المتابعات اللي طلبوا مني بعض الوصفات الخاصه، بعض الوصفات يعني كيقلبوا عليها تجميليه. ان شاء الله غادي يكون وصفات كثيره كنوجدهم ان شاء الله باذن الله باش نشاركها معكم. كنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو ديالي، وكنتمنى انكم تشجعوني اكثر تشجعوا الفيديوهات ديالي اكثر باش نقدروا نكملوا في القناه ديالنا. لان هاد القناه كنحسبها قناه ديالي وقناه ديالكم اكيد. بالنسبه للناس اللي كيسولوني علاش ما كيوصلهمش فيديوهات، ما عرفتش شنو هو المشكل. دائما كنقول لكم شاركوا في القناه بالضغط على الجرس، دائما خصكم تضغطوا على الجرس باش انه يقدروا يوصلكم الفيديوهات ديالي. كنتمنى لكم التوفيق والشفاء العاجل لكل الناس. والنصيحة اللي غادي ننصحكم دائما منين يدخل يعني الفصل ديال الشتاء، دائما ما نفرطوش في الثوم. كنعرف ان الناس ما كيقدروش ياكلوا الثومه، ولكن بهذه الطريقه هذه غادي تقدروا تاكلوها. لان الثومه مفيده جدا للبرد، ما كتخليناش نمرضوا، ما كتخليناش اننا نتعادوا كذلك من الناس اللي فيهم نزله البرد ويعني رواح ولا اي مرض هكا، ما كتخليناش نتعادوا وناخذوا العدوى. لان الثومه عندها واحد الدور كبير في تعقيم الجسم وكذلك ازاله السموم من الجسم. وان شاء الله يعني الوصفه جد سهله، يعني بسيطه جدا، يعني فقط التمر والثومه غادي تقدروا انكم تخلصوا من تعالجوا نفسكم من الكحه وتعالجوا نفسكم من السموم اللي في الذات ديالكم. ودائما كيف ما قلت لكم كنتمنى الصحه والسلامه لجميع المسلمين. كذلك ان شاء الله بالنسبه للناس المشاركات اللي جاوا جداد، كنقول لكم ان شاء الله قريبا القناه ديالنا غادي تكون ان شاء الله بحله جديده، وان شاء الله وصفات جديده، ونتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. لان بزاف ديال الناس كيقولوا لي في لي كومونتير انني يعني نغير القناه ديالي، يعني نظهر بالوجه المكشوف ديالي. غادي تكون ان شاء الله، ولكن ماشي دابا، واحد شويه مازال، قريبا باذن الله غادي تكون اشياء زوينه بزاف في القناه ديالنا. المهم نتمنى لكم التوفيق دائما، وشكرا لكم دائما على التشجيعات ديالكم. ما تنساوش اذا عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع الناس اللي كتبغيو، وكذلك تشاركوا في القناة بالضغط على المربع الأحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وشكرا لكم دائما. غادي نتلاقاو في فيديوهات جديدة بإذن الله وحلة جديدة، ونتمنى أنها تنال الإعجاب ديالكم. وما تنساوش انكم تثقوا في الوصفات ديالي، لان دائما كنجيب وصفات اللي مستعمله ومجربه ومضمونه 100%، وكنشاركها معكم باش تعمل فائده على جميع المسلمين والمسلمات. هو فقط يعني غير يعني جهد مني او لا، يعني غير هديه مني كنقدمها لكم في القناه ديالي. الاشياء اللي كنعرفها واللي تتعرفها الام ديالي واللي كيعرفوها كتكون يعني وصفات قديمه ديال الاجداد ديالنا، وكنشاركها معكم لان فيهم فوائد كبيره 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 ما خصناش نفرطوا فيهم. يعني حنا الجيل ديال هذا الوقت خصنا دائما ما نفرطوش في هذا الشيء باش يبقى عندنا في الحياه ديالنا، ونعلموها الوليدات الصغار، نعلمو كل شيء هاد الوصفات هذه باش تبقى دائما في التراث ديالنا. وكنشكركم مره اخرى، والى اللقاء، نتلاقى في فيديو جديد باذن الله، وشكرا.